رجالة امشوا وبحلقوا وحملقوا في النساء. امشي وبحلق، امشي على الشاطئ كده وانظر على النساء ذوات البيكيني وحملق، بس بنية صالحة. انظر بنية التأمل في بديع خلق الله. يعني تمشي كده على الشاطئ تشوف واحدة بالمايوه، تبص كده وتقول سبحان الذي خلق، تبارك الذي خلق، سبحان من خلق وسوى. الشيخ طلع قاضية بشرب الشيخ، قاضية يتبحلق ويتمحلق. شلون هاي مثلا؟ إذا يشوفها ميرودة بلا هدوء، ها بس تقول سبحان الله. أوه. هذا حتى هو فيلم الشيخ. تبحلقوا وتزحلقوا. أبو درو، أي يا ابن البحلوقة. طلع قاضية سفر تحي. هاي منين اصحك واحد سلسلة بالدين. كلاوات. ولد يباوع سوالة فتوى على المباوعة.